كوكو لي في مرحبا بكم شارامي في القناه ديالي فاتي سويت ارت. اليوم جيت نشارك معكم كيفاش صوبت النخله ديالي. بيان سور هي انا صوبت بلوس كو ديكوراسيون في الدار، سورتو في لا بيريود ديال الحجر الصحي. دونك حاولت انني نصوب لا ديكوراسيون بالنسبه للدار ديالي وبيان ولا لي شامبر لي سال دو بان اي تو، من الحوايج اللي موجودين عندنا في الدار اي سون تري فاسيل. ميم رخاص الا بغيتي تشري شي حويجات اللي غادي نديروهم ليك لا ميم شوز رخاص. دونك اaujourd'hui بلوتو الحلقه ديالنا اليوم غادا تكون جوست كيفاش صوبت النخله ديالي، حاجه اللي فاسيل بحوايج بساط جدا. كاينين فيهم اللي يقدروا يكونوا عندك او اللي تقدري تاخديهم من برا، مي بثمن بسيط جدا وطريقه سهله. يعني اي وحده في الدار بغات تصوبها وعجبتها بطبيعه الحال سهله. دونك بيان سور غنوريكم ايتاب باغ ايتاب باغ ايتاب، و تقدري ديريها بسيت كولور ولا بدوطخ كولور. دونك تا لو شوا بيان سور باش تختاري شنو كولور بغيتي ديريهم. اي فوالا غادي نخليكم دابا بيان سور مع ليتاب كيفاش صوبت ايتاب شاك ايتاب باغ ايتاب كيفاش صوبتها، وكنتمنى تعجبكم بيان سور، وكنتمنى الفيديو يكون واضح والمكونات ديالو يكونوا واضحين وكلشي. وما تنساوش تابوناو معايا وحفزوني باش شاك جور نبقى نصيفط لكم فيديو جداد مع الخبره ديالي في لا ديكوراسيون بيان سور. وكنتمنى الفيديو يعجبكم تستافدوا مني. اي فوالا نخليكم دابا مع الطريقه كيفاش خدمتها ومع الشكل النهائي ديالها، كنتمنى انها تعجبكم. بون لي في ها هو الماتيريال اللي غادي يخصكم على قبل الريش اللي قلت لكم عليه. دونك ماشي شي حاجه، غير خصكم لاكول بيستولي، وهادو جلي خديتهم من عند دروكري، كتاخدي غير سلك مي ان بون كاليتي، الحاجه اللي ما كتصديش. دونك خديت هذا، كتقطعيه على حسب العبار نتي اللي بغيتي. دونك بغيتيهم صغار كتقطعيه صغير، بغيتيهم كبار كتقطعيهم كبار، على حسب لي ميزور نتي اللي بغيتي تخدمي عليهم. فوالا دونك كي خصنا الصوف. دونك جي بري صوف ان توكا انا دايره منهم بزاف لي كولور، مي على حسب الشجيره اللي وريتكم. دونك خدمت غير بلو بلون، مي كيجيو فيها حتى دي زوطخ كولور. جو في فوز انفويي هكا دي فوتو باش تشوفوا نتوما تشوفوا نتوما الشجيره اللي عجباتكم، كاين كولور بغيتو ديروا وديروها. دونك فوالا اول حاجه خصنا نبداو نقطعوا الخيوطه اللي غادي نخدموا عليهم، اللي غنصوبوا بهم الريش. انا جو في فو مونطري كومون. هذا انا خديت ان كادر عود جوست كنلوي فيه الصوفه. نتوما تقدروا تاخذوا تشبو هكا، تاخذ كارطون تقطعي على قياس لي ميزور اللي بغيتي. واش بغيتيهم صغار، بغيتي الريش يكون صغير، اولا بغيتي الريش كبير، كتاخدي نتيا تشوفي قداش بغيتيهم صافي. وكنبداو نلويو كومسا، كتلوي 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 على قد ما بغيتي تخدمي به. فوالا بون انا ما غاديش نلوي بزاف لحقاش انا ديجا كنت خدمتهم صافي. وكتقطعيهم، تجي من هنا تقطعي عاود من هنا. فوالا صافي. وكيولوا عندك هاد الخيوطه هكايا محلولين من لي دو كوتي. دونك كتاخدي تقدري الا بغيتي الخيوطه ديال الريش يكونوا صغيورين رقاق. دونك كتاخدي شويه، تاخدي مثلا 6 كتاخدي 6 من هنا و6 هنا، اولا بغيتيه يكون شويه كتير تبان الريشه عامره بالصوفه، كتاخدي مثلا هنا 20 هنا 20 على حساب. من بعد راه ما كتبقايش ديري الحساب، كتولي تقيسي غير بيديك وتشوفي العبار اللي بغيتي نتيا.
فوالا دونك كتجي كتاخدي وحده من داك السلك اللي صوبتي. انا كندير هاد العقيده في السلك في الاخر باش ما يطيحش ليا الخيوط اللي صوت، باش ما يخرجوش ليا، باش ما يطيحوش وتبقاي خدامه اليز. كتجيبي الراس هذا كتحطيه هكايا. دونك انا قوسهم افون، حسن تقوسي السلك قبل ما تخدمي باش ديريكتومون اون فوا كتسالي من الخيوطه كيعطيك لا فورم اللي بغيتي ديال الريش سي ميو. كناخد الاول هذا كندير ليه بحال هكا، شفتوا معايا باردون، كنقاد الخيوطه قادين، كندير هكا كنجيبو تحت من السلك هذا. مثلا هاد الخيوطه ديال هاد لو كوتي اللي من هنا، دونك الخيوطه الاخرين ها هما كنجيبهم بحال هكا، كنشدهم من الاخر ديالهم كوم سا، كنخشيه هنا في الوسط ديال الخيوطه، كنخشيه من هنا والوسط ديالهم هذا كنجبد به الخيوطه الاخرين باش كيعطيك عقده. جافي فيو هكا صافي. وكنبقى غادا وحده بوحده وحده بوحده وحده بوحده حتى كتعطيني هكايا. انا غادي نعاود لكم باش تبان لكم بلو كلير. دونك غنعاود نقطع الصوفه لحقاش ما درتش انا صوفه كافيه من الاول، درت لكم غير قياس وحده باش نوريكم العقده، مي غادي نعاود نصاوب شويه ديال الصوفه باش نوريكم جوج او ثلاثه العقدات باش يبانوا لكم كيفاش كيتخدموا العقادي. حيت سي ميو هكا ملي كتدخلي جهه في جهه كيعطيك ديزولي، ملي كتخدمي جهه في جهه كتعطيك الصوفه عامره. اما الا عقدتي جهه وتحت منها عقدتي الجهه الاخرى دونك كتبان واحد الخويه بيناتهم، ما كيعطيكش القياس ديال الريشه. دونك فوالا كتبقاي نتي او ديبي باش تهناي حاولي ما امكن كتصوبي الصوفه، كتقطعي الخيوطه بزاف ديال الصوفه كتحطيهم قدامك، كتقطعي بزاف على قد ما انت بغيتي تخدمي باش تبقاي نتي خدامه اليز وما ديرونجيش. شاك فوا خاصك تبداي تقطعي وهذا باش ديريكتومون دوزي لدوزيام با اللي تبداي فيه العقادي. فوالا البنات انا قطعت دابا يا قياس اللي غادي يدير ليا واحد 3 أو 4. ممكن قلت لك عينك عبارك بغيتي تحسبي حسبي، مي ابخي راه كتبداي تعرفي نتيا قداش بغيتي. ممكن كتهزي شوي بشوي، اصلا كيتخبل الخيط، ردي معاه البال كيتخبل. فوالا كيف قلنا عاود كتجيبي هذه تحت من السلك كتكون على هاد الجهه، وكتجيبي هذه كديريها في يدك وكتدخلي هذه من هنا، وهاد الخويه اللي هنا كتدخلي فيها الاخرين اللي لتحت وكديري بحال العقيده شفتيها صافي، وكتزيريها كتبقاي غادا بهاد الطريقه. فريمون البنات صادون واحد لو شام وابخي ملي كتمشطيهم كيبان ريش دونك ما كتفرقيش، كيبان فريمون ريش و ان ديكور اللي مينيماليست، حاجه اللي هي جديده وزوينه. فوالا البنات شفتوا معايا كتبقاي غاده بهاد ليطا راه فيه الخدمه. مي بون دو بريفيرونس البنات غنقول لكم واحد القضيه، من يكون عندكم الصوفه اللي مقطعه حاولوا تشدوها بيدكم كامله عاد تبداو تاخذوا منها هكا. زافي فيو لحقاش الا بديتو الا كانت محطوطه هكا كتاخذوا مزيان وكتبقى هي ما كتخبلش ليكم. اما الا بقات محطوطه هكا شوفوا ملي كتبغيو تهزوا منها كتخبل، شفتوا؟ فوالا دونك جيمري بيان يكونوا بانوا ليكم العقادي كيفاش خدمتهم. فوالا انا غادي نمشي لكم لوحده خدمتها سي فوز افي فيو. ها هي
شفتوا معايا فوالا كيف قلت لكم كتعطي واحد المنظر اللي هو زوين. فوالا مني كتساليوها انا غادي نوريكم دو تريك اللي تمشطوا بهم اللي عندكم ماشي مشكل. دونك انا عندي المشطه ديال الصوفه نيت، خديتها نيت من عند دروغري، اولا تقدروا ديروا المشطه ديال الشعر رقيقه. دونك مني تبغي تمشطي قبطي هاد الجهه بيدك هكايا وبقاي تمشطي بحال هكا باش ما تحلش لك العقده. فوالا كتبقاي تمشطي بيان سور سا برون دو طون سي با فاسيل مي فريمون اون فان كونت سا دون ان شارم لي زوين فريمون باش يبان لك، باش الخيط يرقق ويبدا يبان لك بحال الريش. سي vous avez vu هانتوما راه بدا كيطلق ليا، شفتوا كتبقاي غادا هكا. اولا ميم شوز بالمشطه كتبداي تخدمي كتطلقيها تبقاي تمشطي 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 حتى كتطلق ليك. فوالا البنات انا دابا غادي نوريكم ابخي راه كتقاديها هكايا باش تبان لك بحال الريشه. فوالا كتولي كتبان بحال الريشه. انا دابا غادي نوريكم كيفاش ندخلهم في الشجيره. مي بيان سور قبل ما نمشي نوريكم كيفاش ندخلهم في الشجره وقبل ما ننسى، ملي كتساليو البنات كتاخذوا الراس ديال سميتو اللي ساليتو الراس ديال الريشه كديروا له واحد شويه البيستولي هنايا باسكو هادي انا ديجا درت ليها البيستولي. ها هي هنا ها هي. دونك كديروا ليها واحد شويه البيستولي وكتجمعوا فيها الريش هكايا، الريش الاخراني باردون كتجمعوه هكايا باش يعطيكم داك الاخر ديال الريش اللي كيكون مجموع في الاخر ديال الريشه، كيبان لكم الريش هكا مجموع لقدام ومنها كيبقى مشدود. لا ميم شو سي فو فولي في اللور حتى هو الا خفتو ولا يطيح لكم ولا شي حاجه كديروا واحد العقيده ديال لاكول بيستولي هنايا باش تزكيوه ما يبقاش يتحرك لكم بحال هكايا، باش يزكى لكم هكا ما يبقاش يتحرك. فوالا دونك كنخليو واحد شويه هاد الطرف هذا كنخليوه لحقاش هذا هو اللي غادي نخشيوه في الشجره. انا دابا غادي نوريكم كومون في. فوالا البنات ها هي الشجيره ديالي. انا ديجا مازال ما كملتهاش لحقاش سي فو غوماركي راه مازالين واحد التقيبات هنايا مازال ما كملتهمش. فوالا هل علاش قلت لكم خليو شويه ديال المسمار ديال باردون ديال السلك لحقاش كندخلو هنا في هاد النقيطات اللي كاينين هنايا كوم سا. ها هو لا بارتي اللي قلت لكم خليوها. اتوندي انا غادي نوريكم. ها هو هذا اللي قلت لكم خليوه قبيله انا غادي ندخلو هنايا شفتوا. فوالا اي فوالا صافي كتبان بحال هكايا شفتوا معايا. دونك هي بحال بيان سور هي راه صوبناها على حسب النخله باش تبان نخله. كديروا فيها صغيره كبيره متوسطه كبيره فهمتي باش تعطيكم واحد ديكالاج بيناتهم كيعطي واحد لو شارم وكيبين كتبان الشجيره عامره. الشجيره راه جلي بري البنات غير من الزنقه دونك كتقلبي عليهم راه موجودين عندنا بحال هاد الشجيرات كيكونوا حدا الجرادي ولا شي حاجه كيكونوا غير بون. وليكم نتوما كيفاش تلقاوها. انا ديجا لقيت فيها واحد دو بي وجا جوتين بي هنايا دونك ما بايناش و ابري صبغتها بالدوغي بور دوني ان شارم واحد الغوفلي ملي كتشعلي الضو ولا شي حاجه. دونك فوالا الشجيره اللي قلت لكم عليها انا مازال ما ساليتهاش مي فريمون جو لي ترو ايمي. وتقدري ديريها صغيره تقدري ديريها كبيره تقدري ديريها فين ما بغيتي، كتجي في الصالون كتجي في البيت كتجي فين ما بغيتي في شومبر دو نوي فين ما حبيتي كتجي فريمون كتجي زوينه. فوالا كيف قلت لكم راه انا حتى ملي كتحفري
كتحفري مديكالين شفتيهم صافي، وكتبداي تدخليهم فوالا كتبداي تدخليهم. سا دون فريمون جيسبر يكون عجبكم.